أهلا بيكم حبايبي الحلوين متابعيني متابعين قناة تيسير أبو دهب في وصفة جديدة النهاردة ولذيذة. والنهاردة هنتعلم وصفة حلوة قوي، هي صينية الكفتة بالطحينة ومعاها شوية رز كده ولا أروع. هتاكليها وهتدمنيها. تابعي الفيديو لحد الآخر عشان تعرفي هتعمليها ازاي. بس الأول ما تنسيش تتابعينا على قناتنا وتفعلي جرس الاشتراك عشان يوصلك كل جديد. أول حاجة هبتدي أحضر الخضروات، ومعايا بصلاية كبيرة هبتدي اقشرها واغسلها واقطعها شرايح بالشكل ده. وبعد كده نفس الكلام هجيب طماطمتين ابتدي اغسلها واقطعها شرايح، ونفس الكلام هجيب بطاطستين برضو واقطعهم حلقات كده زي ما انتي شايفة. بعد كده هبتدي اضيف التوابل بقى. اول حاجة هبتدي اضيف الملح حسب رغبتك انتي وعلى حسب ما بتحبي. بعد كده ربع معلقة صغيرة حبهان مطحون، وربع معلقة صغيرة قرفة، وربع معلقة صغيرة بابريكا، وطبعا هي معلقة واحدة بعاير بيها كل التوابل، وربع معلقة صغيرة فلفل اسود. طبعا كل التوابل مطحونة، ده لازم يعني ما ينفعش تحطي توابل كده مش مطحونة. بعد كده هبتدي اضيف معلقتين كبار من الزيت وهبتدي اقلب كويس جدا لحد ما التوابل تتوزع مع الخضروات. وبعد ما اتقلبت كويس جدا هبتدي ادخلها الفرن لمدة 10 دقايق، والنار هتكون من اسفل. بعد كده هبتدي احضر اللحمه، ومعايا نص كيلو من اللحمه المفرومه هبتدي اضيف عليها بصلايه كبيره وحبايه فلفل اخضر وخمس فصوص ثوم مفرومين، وهبتدي اضيفهم، وثلاث معالق كبار من البقدونس مفرومين برضو بالسكينة أو متقطعين بالسكينة صغيرين خالص. وابتدي أضيف معلقة صغيرة من الملح أو على حسب رغبتك انتي، ومعايا نص معلقة صغيرة من البابريكا، ومعلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، ونص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وربع معلقة صغيرة من القرفة، ومعايا ربع معلقة صغيرة من الحبهان المطحون. طبعا كل التوابل مطحونة أهم حاجة. وهتبتدي تقلبي كويس جدا لحد ما المكونات تتجانس مع بعضها. بعد ما قلبت الخليط كويس جدا بالشكل اللي انت شايفاه ده هبتدي اصبع الكفتة معايا، وهجهز طبق صغير فيه كام معلقة زيت كده، وهبتدي اصبع الكفتة عشان تبقى معايا في مستوى واحد وفي شكل واحد. واخد بالي من الكمية اللي انا هعملها عشان تبقى زي بعض، يعني الكمية تبقى زي بعض، ما تبقاش واحدة مثلا مليانة وواحدة رفيعة تستوي قبل التانية. فلا انت لازم تخليها في نفس المستوى، وهتكرري نفس الموضوع، تبلي ايدك في الزيت وبعد كده تبتدي تصبعي كده. خلاص انا خلصت الكمية اللي عندي خالص. بعد ما تعدي ال10 دقايق على الخضروات من الفرن هبتدي ارص الكفتة اللي انا عملتها دي على الخضار اللي انا خليتهم 10 دقايق في الفرن وطلعت الصينية. هبتدي ارص، وبعد كده هدخلهم الفرن من نار اعلى ومن اسفل لمدة 15 دقيقة. بعد كده هبتدي اجهز الطحينة. هبتدي اجيب نص كوباية من الطحينة في بولة كده، وهضيف عليها عصير ليمونة، وهبتدي اضيف معلقة كبيرة من الخل، وملح حسب رغبتك انتي وحسب ما بتحبي، ونص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، ونص معلقة صغيرة من البابريكا. وهبتدي اضيف توم مفروم، يعني 3 4 فصوص كده بالشكل ده، وطبعا الفرامة هتساعدك كتير. بعد كده هبتدي اضيف المية بالتدريج لحد ما تحصلي على القوام المطلوب، وتبتدي تقلبي بالشكل المستمر ده لحد ما يديكي القوام المطلوب اللي انت شايفاه دلوقتي حالا بالشكل ده. وبكده القوام المطلوب للطحينة معايا بقى جاهز جدا. وبعد ما عدى 15 دقيقة على الكفتة في الفرن هبتدي اضيف عليها الطحينة واوزعها على كل الكفتة وعلى كل الصينية وفي كل الجوانب عشان تتشرب كويس بالشكل اللي انت شايفاه ده. خلاص انا خلصت كل كمية الطحينة على اللحمة اللي عندي او على الكفتة اللي عندي. بعد كده هبتدي ادخلها الفرن كمان 10 دقايق في الفرن. بعد كده هبتدي اجيب طاسة هضيف فيها مكعبين من الزبدة واسيبهم يدوبوا، وهضيف فيهم نص كوباية من اللوز المقشر او الصنوبر، وابتدي احمصهم كويس جدا بالشكل اللي انتي شايفاه ده لحد ما لونه يتغير معايا يبقى يديني لون جولد كده. وانت كده كده هتلاحظي اصلا الفرق بعد ما تقلبيهم كويس بالشكل ده او تحمصيهم في الزبدة، هيبان معاكي اللون ان هو اتغير. بعد ما يعدوا ال10 دقايق على الكفتة كده خلاص بقت جاهزة. هبتدي ازينها باللوز اللي انا حمصته بالشكل ده، ان هو مفيد وهيديني شكل وطعم. وطبعا الطعم اهم حاجة هيفيدني بصراحة، لان اللوز فيه فوائد كتيرة جدا. بعد كده هبتدي اضيف رشة من الكزبرة الخضراء بالشكل ده، وطبعا هكون مقطعاها كويس جدا او فرماها حلو قوي بالسكينة.
بعد كده هبتدي اعمل الرز. هبتدي اجيب مكعبين من الزبدة وادوبهم في حلة بالشكل ده، واضيف عليهم معلقتين كبار من الزيت. وبعد ما يبتدوا يدوبوا هبتدي اضيف كوباية من الشعرية، وابتدي اقلبها لحد ما اللون يديني لون جولد كده او لون ذهبي بالشكل ده. تقلبي كويس جدا جدا لحد ما لونها يتغير معاكي، وانتي هتلاحظي الفرق. بعد كده هبتدي اضيف 3 كوبايات من الرز المغسول المصري. بعد كده هبتدي اقلب كده الشعرية بالرز كويس جدا لحد ما يديني الشكل اللي انتي شايفاه ده بالشكل ده. بعد كده هبتدي اضيف ملح حسب رغبتك انتي، ومعلقة صغيرة من مرقة الدجاج، وابتدي اقلبهم كويس قوي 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 عشان الملح يتوزع ومرقة الدجاج مع الرز ومع الشعرية. حمصتهم كويس جدا. هبتدي اضيف مية مغلية بمعدل كوباية ونص لكل كوباية رز. هقلب كويس عشان الملح يتوزع. بعد كده هبتدي اسيب الرز على نار هادية لحد ما يستوي، ومن وقت للتاني هبتدي ابص عليه لحد ما خلاص بقى مفرفر كده معايا وجميل كده. خلاص الرز استوى وخلصنا وصفتنا. وما تنسوش عشان يوصلكوا كل جديد وكل فيديوهاتنا تتابعونا على قناتنا قناة تيسير ابو دهب، وتفعلوا جرس الاشتراك.